والديوان الشعر الاخير. النهارده كنت بسمع على الكابتن ناجي من خلال السوشيال ميديا وصفحه الفيسبوك. انا بس انا عايز اقول حاجه اسمها لما همشي. اتفضل يا كابتن ناجي. لما همشي او اغيب ابقوا قولوا كان حبيب من قلوبنا كان قريب، حتى لما كان يسيب كان يسيب من غير خصام، كان يسيب بس في سلام، قلبه كان زي الحليب. لما همشي او اغيب اوعوا تنسوا الود بينا، مهما حاولنا وحلمنا كنا مش فاهمين فهمنا، كل مولود يوم يشيب، ابقوا قولوا كان حبيب من قلوبنا كان قريب، قلبه كان زي الحليب. ابقوا قولوا كان مسامح، ابقوا قولوا كان مصالح، وفي كلامه ما كانش جارح للقريب ولا الغريب، ابقوا قولوا كان حبيب من قلوبنا كان قريب، حتى لما كان يسيب كان يسيب من غير خصام، كان يسيب بس في سلام، قلبه كان زي الحليب.